مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بصحة وعافية يا رب. وياكم مطبخ ام جنة. اليوم راح نسوي تحلية كلش طيبة وسريعة وما يحتاج لها كل شي، تقدرين تسوينها بكل سهولة بالبيت. بس اتمنى قبل لا تشوفون الفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك والدعم للقناة. وصفة كلش طيبة روعة، اتمنى تجربونها وتعطوني رأيكم. ويلا نبدي بالمقادير. اول شي انا هنا راح اضيف كوب ونص من السكر، وراح اضيف عليهم نص كوب من المي، وراح اضيف همينة ربع ملعقة من الليمون دوزي، وراح اخلطهم كل زين واخليهم على النار تقريبا 5 دقايق او 7 دقايق، ما اخليهم هواي يغلون. وبين ما تغلي عندي القطر او الشيرة راح اضيف هنا عندي 3 بياض بيضات، وعندي هنا ظرف واحد من الفانيلا، وملعقة واحدة من السكر. وراح ابتدي اخلط بياض البيض لحد ما يتكاثر حجمه. اظل اخلط بيه لحد ما اشوف انه تكاثر واشوف انه هذا الشي يناسبني كلش كافي. هنا حبايب مثل ما تشوفون بدأ شوية شوية يتضاعف الحجم. هسه حبايب مثل ما تشوفون تضاعف حجم البيض، وهنا القطر عندي خلاص او الشيرة راح ابتدي اضيفه وهي حارة، وابتدي اخلطها كل زين، اضيفها بتدريج طبعا. واظل اخلط لحد ما اشوف الخليط عندي يتماسك. خلاص انا هنا خلصت كل الكمية، راح اظل اخفق بيها كل زين. هسه حبايب مثل ما جاي تشوفون أنا هنا بديت أشوف أنه كل زين مثل ما جاي تشوفون وتماسك عندي. وبعد ما خلصت الخليط عندنا أنا هنا عندي البسكويت، أي بسكويت عندكم. وهنا الخليط مالتي أنا حضرته بالكيس الحلواني، راح ابتدي أضيفه بهالطريقة. بهالشكل هذا، وأضيف من فوق همين بسكتاية. وصفة كلش سهلة وبسيطة، ما يحتاج لها كل شي، وبنفس الوقت كلش طيبة. بهالطريقة أكملهم كلهم بنفس الطريقة. وبعد ما كملناهم راح اخليهم يرتاحون بالثلاجة بين ما اخلص صوص الكاكاو. هنا عندي الصوص الكاكاو انا مسويته قبل وياكم،
عندي ملعقتين من الكاكاو الباودر، وعندي ملعقة واحدة من النشا، و3 ملاعق من السكر، وكوب واحد من الحليب. أخلطهم كلهم وأخليهم على النار لحد ما يذقل عندي الخليط وأشوف الصلصة تمام. أطفي النار عليها. هسه حبايب بعد ما خلصت عندي هنا ملعقة واحدة من الزبدة، وعندي قليل من الكاكاو أو الشوكولا، أضيف عليهم وأخلطها كل زين. صلصة كلش طيبة. أنا دائما أستخدمها للكيك أو كل أنواع المعجنات. وبعد ما بردته مثل ما تشوفون هنا خليط عندي برد تماما، يعني ما صار عندي سائل أبد. هنا أنا الصوص اللي سويته مالت الكاكاو فرغته ببطل عندي مال كاتشب، أنا نظفته كل زين، وراح أبتدي أضيف صوص الكاكاو مثل ما جاي تشوفون. وأغلفهم كلهم وأخليهم همتين بالثلاجة، يعني وقت قليل مو هواية، تقريبا نص ساعة تكون جاهزة. ومثل ما تشوفون بعد ما كملتهم كلهم راح أخليهم بالثلاجة، وهذا شكلهم النهائي مثل ما تشوفون. كلش طيبة وبسيطة، ما يحتاج لها كل شي. أتمنى تجربونها وتعطوني رأيكم. لهنا خلص فيديونا لليوم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك والدعم للقناة، ومع ألف ألف سلامة.